السلام عليكم. والله الفيديو هذايا باش نسجله تو من الغلة والدمار تاع واحد قلبه معبي وعنده ما يحكي. الغالب ما لقيتش لا بلاتو نتاع تلفزة ولا لقيت antenne نتاع راديو، راني اخترت باش نعمل الفيديو هذايا في فيسبوك. الدمار فما حاجات قاعد نشوف فيهم في البلاد نتاع عباد حاشاكم باين، نتاع عباد تستغل في الموقف تحب تركب على الثورة هذه. العباد اللي خارجين جرافات توا مسيبين خدمهم ولا هين في الجرافات ولا هين يعيطوا قدام الخدمة نتاعهم، وقت اللي نحنا نضربوا، وقت اللي نحنا الكرتوش يخيط في خروسنا والحاكم يضرب فينا والغاز مغطينا بدنا ودايخين في الكياسات، هما متخبين تحت الفروشات في ديارهم ويشريوا في المقرونة والزيت ويخبيو فيها مش في بالهم باش تصير حرب. توا خرجوا ويحبوا على الزيادة في الشهرية، واللي هو الزوالي فيهم الكل يخلص في 900,000، وقت اللي أنا عندي أستاذية في الإعلامية وأني قاعد حتى 150,000 ما خلطتش عليها. البلاد شادة الحضرة، البلاد ماكلة بعضها، لا import لا export لا حتى شيء، هما خارجين مقرفين وال économie نتاع البلاد ماشية في هذا. نحب نوجه لهم كلمة صغيرة هذول، نحب نقول لهم تحبوا توليوا الكل لاباس عليكم في 24 ساعة، تحبوا كل الزيادة في الشهرية في 24 ساعة، تحبوا كل تترسموا في 24 ساعة. باللي هربنا عليه عمري ما طلبت ولا مشيت ولا قلت نحب نخدم، ماشي في بالي البلاد الناس كل يد واحدة والناس كل باش نصلحوا البلاد، ما عندناش باش نلوجوا على مصلحة شخصية. أنا ما نحبش نخدم، حاجة واحدة نخمم فيها هو ال drapeau اللي ورايا هذا، حاجة واحدة نخمم فيها، وقت اللي تتصلح البلاد تو الخدمة وحدها تجي تدق عليا الدار. ستام يا رسول الله ولا سادة ولا تي و cheminot الزوالي فيها ياخذ في مليون مقرفين، ما فهمتش ايش يحبوا، ايش يحبوا بالله تاخذ في مليون وعملت دار وعملت عائلة وعملت صغار. ما تكلمناش نحن ال génération اللي عملنا الثورة، ما تكلمناش وما قلناش زيد اعطيونا خدمة وما قلناش كذا، وانتم قاعدين تحبوا مقرفين، تحبوا زيادة في الشهرية، تحبوا الزملاء الشهرية، ونحن ما ناخذوا حتى على 50,000 ما ناخذوش عليها معاكم. عليه مش ظلم هذايا، مش دمار، احنا اللي جبناها الثورة، مش انت يا عبد السلام جراد يا خامج، احنا اللي جبناها الثورة، مش عبد السلام جراد الامين العام بتاع الاتحاد العام التونسي للشغل. ما عيدش تحت بن علي تاخذ في الرشوة، ما عيدش تاخذ في الرشوة من عند عباد 7 ملايين و8 ملايين باش تدخلهم في الوظيفة العمومية. dégage يا عبد السلام جراد يا خامج، انت واللي كيفك الكل. OK، ما حشتناش بيك، ما حشتناش باتحاد عام تونسي للشغل يحب يركب على الثورة ويحب يركب على الاحداث ويحب يفكرنا بتاعنا. وحاجه اخرى السادة مقرفين، طب بالله مخ عندكم يا ساده مقرفين على خاطر الوزير استدعى تلامذه يحكي معاهم، شنو المشكل كان استدعى تلامذه يحكي معاهم؟ غيرها هذه ولا شنو؟ حاجات تدوخ. ستام الشركة التونسية للشحن والترسيل كيف مقرفين، الزوالي فيهم ياخذ 800,000 ومقرفين، شي يحبوا على 1.5 مليون. احنا اللي عملنا الثورة، ما كومش انتم توا هازين جرافات تحبوا ترسموا تحبوا الناس الكل. انا ما حاجتيش باش نخدم، حاجتي بولد ولدي باش يعيش مرتاح في تونس لا اكثر ولا اقل. OK، بالنسبة للحكومة نحب نقول كلمة للحكومة، حاجة واحدة باش تربحوا بها الشعب، وحاجه واحدة باش الشعب الكل يعطي فيكم الثقة بتاعه. اخرجوا في التلفز، تكلموا، احكيوا معاهم العباد هذوما، فهموهم، اعطيهم les astuces، اعطيهم شنو داير في البلاد، ورينا كيفاش خرج بن علي. يخرج واحد يقول لنا كيفاش هرب بن علي، يخرج واحد يقول لنا طرابلسيه وينهم، مجدودين مش مجدودين، عديهم نتصاور. اربحونا، اربحوا الثقة نتاع الشعب نتاعكم. علاش كي تخليو فينا ماشيين مش عارفين وين اش قاعدين نعمل؟ dégagez الناس الكل اللي ما يحبش تونس الكل il faut dégager. ما عادش وقت هذايا باش نوخروا فيه تاني، الوقت تو باش نقدموا القدام ونبنيو على اللي فات. ما عيناش باش يزيدوا في الشهرية، باهي زادك 150,000 في الشهرية، ومن بعد نبقى انا بطال خاطر تحب تزيد انت 150,000 في الشهرية. التلامذه خارجين مقرفين 9 jours، 9 jours شوية بال révision تاع باك. شنو هو 9 jours شوية؟ انا عديناه تو باك هذاك تعديو فيه انتوما، انا عديناه كيفكم الباك في 7 ايام révision و3 ايام révision de contrôle. خموا في البلاد، ما تخموش في رواحكم، هذه الحاجة الوحيدة اللي نقولها لكم، خموا في البلاد وتو كل واحد عنده مشكلة تتصلح. بالنسبة للاعلام بالله يزيو بلاد خلويث، ويزيو كل واحد يخرج من شارع، والاحزاب السياسية ينقروا في بعضهم فضايح في مجلس النواب ويتعاركوا ويصفيوا في حساباتهم على حسابنا نحن الشباب اللي عملنا ال révolution هذايا. والثورة راهي توا بدات، راهي ما صارتش، راهي توا بدات الثورة، توا الثورة بدات وتوا باش نبنيو تونس. مازلنا ما نعرفوش est-ce que الثورة ناجحة ولا هي مش ناجحة. شوف ايش صاير في العالم، العباد دايخه فينا، العباد دايخه فينا. علاش تحبوا تضيعوا لنا ثورتنا؟ علاش دايخه فينا العالم الكل من امريكا لفرنسا لكذا. مجلس الشيوخ يقعد نص ساعة يصفق على تونس ما تحسوهاش. انا دموعي طابت وحدي، وانتم تخموا في 150,000 زيادة في الشهرية. ما قلتش نحب نخدم وما قلتش كذا وما قلتش كذا وما قلتش كذا. نحب تونس تتصلح لا اكثر ولا اقل. نحب تونس تتصلح لا اكثر ولا اقل. ونحيو علينا الفساد ونحيو علينا المشاكل ونحيو علينا كذا. ما نحبش نطول عليكم ونقول لكم الرحمة على الشهداء الناس الكل، وعلى راسهم البوعزيزي وعلى راسهم احمد البكوش ولد حومتي، توفى بيناتنا ميت وكانت تنجم تجي فيا انا ضرب. وقت اللي طالب بشهريته وهذاك يطالب يحب على زيادة في الشهرية، متخبي تحت الفرش ومتخبي في حجر رمو وهارب. en tout cas ان شاء الله وقت اللي نعاود في فيديو واحد اخر تونس تبدا لاباس عليها. في فيديو واحد اخر ما نحكيش الكلام هذا الكل، نقول برافو يا شعب تونس. ما نقولش الناس الكل خايبين، ثم برشا باهي، والباهي كله شاد الحيط وكله بطال، والخايب هو اللي قاعد يخدم وكذا. bon ما نعموش زاده، ما ربي يهديكم، ما عندي ما نقول. السلام عليكم.